وتنتقل العدوى بهذا المرض بطريقتين: طريقة مباشرة وطريقة غير مباشرة. الطريقة المباشرة تكون عن طريق الرذاذ المتطاير عند السعال من المريض، أما الطريقة الغير مباشرة فهي عن طريق استخدام الأدوات الشخصية لهذا المريض، والتي عادة تكون مملوءة بهذه الميكروبات. ومع الرعاية المناسبة فإن غالبية الحالات المصابة بالسعال الديكي من المراهقين والكبار يتماثلون للشفاء بدون أي مضاعفات. أما السعال الديكي عند الطفل فهي حالة طارئة وخاصة عند الرضيع الذي يبلغ من العمر أقل من 6 أشهر.